أزول مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كامل بخير وبصحه جيده. اليوم حابه نبارطاجي معكم التفصيل والخياطه لاغوب كابيل. طلبتوها ديجا مني بصح هذا وين كتب ربي باش نديرها. أزول في كنت مرحبا كنت لاشانينو ان شاء الله لا فيديو كي اكتي تسافيك بخير. اساكيني فاي غتبارطاجي على كنت امكن الخياطه تقدر في القبايل تفضل بنتي ديجا بصح ما يساكي كتب ربي باش كتخدمها. وان شاء الله لا فيديو يجيني اك تعجب وما تعجبكم وتستمتعوا لايك وابوني وخمتي دا كومونتير. وان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، واذا عجبكم ما تبخلونيش باللايك وابوني باش يوصلكم كل جديد وكومونتير. وهنايا كما تشوفوا حابه نخيط هاد لاغوب. جبت لا كولور بلو وهادو لي غالون اللي حابه نستخدمهم. هذا التيسو شريت 2 متر باسكو حابه ندير لا روب كابيل ديكولتي ما نديرهاش لي مونج، و 2 متر يكفيني. راح نستخدم 150 متر لا بارتي التحتانيه و 50 سنتيمتر نستخدمها لا بارتي الفوقانيه. هذوك لومبليسمون نستخدمها 50 سنتيمتر ولا بارتي تاع التحتانيه ندير 150. هنايا 150 كي تطويهم على 2 يخرجوا لكم 75 سنتيمتر. هذه لي ميزور اللي تلبس اكس ال. كي نطويهم نقيس 75 سنتيمتر نكوبيهم، والباقي 50 سنتيمتر خلني نخليه لومبيسمون. وشوفوا الطريقه كيفاش راني نقطع في التيسو. وهنايا راح نحي لابارتي التحتانيه. وشوفوا معايا كيفاش راح نقص من لا لونغور. نقصت انا نقصت لها 18 سنتيمتر باسكو ما نحبش لا روب القصيره وكل وحده الطول نتاعها. شوفوا الطريقه وراح تفهموا كيفاش. لاقيني وغاد سنان الميترات اللي تكفونت باسكو استخدم غير يفسن واستخدم غير لي مونج ديكولتي كانت خما صافي ناسي تكفونت خما لا بارتي بودا نكوني نقراص قبيله اسل خمني بودا نخدم 150 هذا نتليا في السين ادي 75. ماذا لا بارتي نيران الفضان ازدني بكس 50 سنتيمتر ني لا بارتي ني الفضان. دو توت فاصون اي خاص شي طوح باسكو البضا مليح 2 متر التيسو ياكيني اسخلفه سوينا دكسا بلا بارتي ياكي وفلا السلخني مسكسا لا لونغيرني باسكو لا ليزيار بزاف يدغلي بزاف ثوالم تمشي تدكسا تفهمت كان لي زيماج. نورمالمون اتفهمت سنقصاص 18 سنتيمتر خني ولي ثلاث الخني امشي تخدمها اسكوبير اون دو ثلاث هنا اسكوبير اون دو اي دفا السلخني. وهاد لابارتي التحتانيه راح نقسمها في النص. وشوفوا كيفاش راني نقسم فيها في النص ونسقمها مليح نسقمها باش نروح ندير لو مونشور. وتبعوا الطريقه كيفاش راني ندير فيها. وهنايا راح نسقم التيسو تاعي على طاولة العمل. هذاك التيسو راح نطويه على 2 ونسقمه على طاولة العمل ونروباسيه شويه. من بعد نقيس بلي دوان تاعي نقيس 4 هكذايا لصباعتي نورمالمون هكذا على الجهه الكوتي نقيس 4 والجهه الفوقانيه نقيس 4. من بعد نشكل على شكل دائره. فوالا نقسمها على شكل دائره. وان شاء الله فهمتوا كيفاش تفصلوا في الصوره نورمالمون واضحه. و ذاكيني ما كتوالم تبقى قاعده كل تسوني ابليا في السين ومن بعد ديمير خما 4 ضوذين يوقف الكوتي خما 4 ضوذين ديرونت في الجهه النوفله ميثيك زما خما د لا فورم دان سيركل.
هنايا راح ندير لابارتي الفوقانيه لومبيسمون، حنا بالقبيليه نقولوا له الفضان، وراح نسحق 44 سنتيمتر على 30 سنتيمتر، 44 في لا لارجور و 30 سنتيمتر في لا لونغور. بصح هاد التيسو راه مخصوص ما عنديش 44، راح نزيدلو من لابارتي اللي نحيتها في لا لونغور. وشوفوا الطريقه كيفاش راني دايره، نورمالمون الصوره واضحه. لاقيني ثراء اروح نخمر البضان نينو حواجه 44 سنتيمتر دي لا لارجور، 30 سنتيمتر دي لا لونغور. بصح التيسوني يدكسا بيض مزوارو يخصي شويه اسخل الفاس لا شوت ني دكسا كني دي لا لونغور ني دينا كسات 18 سنتيمتر اسخل فا 2 شوت كن 18 سنتيمتر صافي 18 36 سنتيمتر استنخل فا وليت امشي تخدمه نورمالمون ادي وين دي لا فوتو ياكي ان شاء الله تفهمت. وهنايا كما قلت لكم هاد لي ميزور اللي تلبس اكس ال واللي تلبس بلس تقدر دير حتى 48 ولا 50، سا ديبون كل وحده كيفاش كل وحده كيفاش راهي في لي زيبول نتاعها. وهنايا دوكا راح نطوي التيسو على 2 ثم على 4 ونقيس. لازم لي انايا 44 سنتيمتر، وهنايا خرجني 44 سنتيمتر. من بعد نقيس لا لونغور نتاعها، لا لونغور نكوبي لها باسكو ديباسيت انايا نسحق 30 سنتيمتر. لاقيني امي نخدم التيسو ياقينا ميتقصر كلي وفي 44 سنتيمتر. بون امي تقصى التيسو نيال كلي مانسون نيال كلي قلب بليير في سين ومن بعد عاود بليير في 4 ومن بعد الى قد فض 44 ندير كل يوث امشي تيا تاع هراوث ديتو يا ثهراوي ثارايا كلي على حسب امشي تلوسو ولا يمكنني امشي تقيسي تشكي داوي لا يمدن تشكي خضر كي والبعض قاغس توجور في كيد القيسين مثقن دورتين مثقدين ابرا تقيسي على حسابي نس مي بصح يمكنني نستخدمها 44 سنتيمتر تلوسو اكس ال. دي لا لونغور 30 سنتيمتر وليت امشي تكوبي 30 سنتيمتر سلها كان 30 سنتيمتر هكا تمطوط وعلينا رايتو تينازمات تخدم 28 29 تمطوط وفاين مليح مليح تخدم انا 32 هكايا بصح هكا يمكن في كاد لي ميزور اكس ال. وهنايا لازم لي 44 سنتيمتر في لا لارجور و 30 سنتيمتر في لا لونغور ونعاود نطويه على 6 وهذا التيسو نعاود نطويه على 6 وباش نفورمي العنق تاع لا روب حنايا بالقبيله نقولوا له الفم قموشيس الفم تاعو ندير 3 دوا في الكوتي في لو ميليو و 4 دوا الفوق كيما شفتوا نورمالمون واضح. ولي زيبول نحيد 2 دوا من بعد كي نكوبي ا زيرو وفي لي كوتي هذا واش راني ندير دوكا نحي 1 سنتيمتر من بعد كي نكوبي ا زيرو ولتحت هكذايا ندير 2 دوا ونفورمي لا فورم دان سيركل هكذايا لازم يكون شويه مدور. وشوفوا الطريقه نورمالمون واضحه ما على باليش. لاقيني الفضاني امشي نفورمي قموشني اتقصر ديت الماستني ديال المليوني عندك ني غلق الفضاني ماشي عندك ني كفتح دينا اتخمط 3 دوا ذوك السال اتعمل 4 دوا ذا ساون
ومن بعد ما تجزمض لا فورم دان سيركل توجور باش كيدير وقموش النينس. ومن بعد في الكوتي لي زيبول اتكسر سينيلودين ما تكوبر ازيرو تكوبر ديساوني ازيرو. تفهمت كان لي فوتو تفهمت كان لا فيديو نورمالمون اتفهم. ومن بعد يمير وكساني كساس ان دوا في الكوتي ماذا الجهه النيه لو باني كساس دو دوا بصح وتبغى ديريكتومون كساس دو دوا فورمير لا فورم دان سيركل. وهنايا الفم نتاعو نحيت لا بارتي دو لا بارتي تاع لو دو وخليت لا بارتي تاع الدوفون وتبعوا الصوره ونورمالمون تفهموا. وهنايا راح نخيط لومبيسمون نتاعنا هو الاول. وشوفوا كيفاش راني ندير النص وحده والنص الثاني وحده. وشوفوا كيفاش راني نخيط فيه نخلي 0.5 ونخيطو هكذايا طوطو. من بعد نكرونتيه كامل وكي نقلبو راح ندير له الخياطه تاع الفوقانيه باش تسقمنا باش يسقمنا لومبيسمون. ونفس الطريقه لا بارتي الثانيه داكيني مثل الفضاني مثل نخدم كني غمض الجهه نين داخل خدمه ايفيدامون ما نخيط الجهه داخل باش ما تيجي نقلب فيرفالا هاتي نخيط ديفا وين نسفلا. من بعد يمير هاتي تخيطها سجا 0.5 كان تخيطها من ميت خاضغا كني اذكرونتي غير كلي. ومن بعد هاتي تقلبها دير سخمه الخياطه نسفلا. وهنايا لا ميم شوز وين ننظم. وهنايا شوفوا الطريقه كيفاش راح نديرو لا بارتي نتاع القدام مع لا بارتي تاع لو دو. هنايا لا بارتي تاع لو دو خيط العنق وحده. من بعد راح نفرقهم في الوسط. راح ندير في الوسط لا بارتي تاع لو دوفون. نورمالمون واضحه في الصوره و ان شاء الله تفهموا. شوفوا كيفاش لا بارتي دوفون راهي في الوسط ونحاول نشدهم بلي زيبينغ باش ما يديكاليش. هاوليك داكيني الفضاني مثل نخدم وكذا الفضاني وذاك الزيت وذاك ندفيه خماط قبل وذاك ندفيه خاض غزد قموش النينس. ومن بعد يمير افرق يون اثر هذا ساون يون اثر هذا وسر ديت لمستني رساله الفضاني. ومن بعد مي تاخذ معاك كني استخيضه اتفاق بيان سي دي زيبيك اتخيضه هذه تخيضه استماشيت ان شاء الله. نورمالمون لا فوتو لا فيديو اختي تفهم كلشي بلا ما هضرات. ومن بعد داكيني اثنقيس لازم نقيسو باش ما يخرجناش الفم تاع لاغوب معوج. نقيسو لازم يكون مسقم. وهنايا راح نقيس كامل لومبيسمون نتاعنا. نخاف لو كان يديكالي ولا راح نسقمو بصح هذا جاني سوا. من بعد راح نخيط لا بارتي تاع لو دو. شوفوا كيفاش راني نخيطها. لاقيني قصرتو قبل هذا ولا مو يديكالي خاطر ما يديكالي يمير تسقمه ما تجي ما تفك تقندر من مي يتحقق باللي تسقم استخيضه الجهه ني بودا بعرور مي تتخاض غير كلي اسخدمها الخياطه ني نسوفلا. لاقيني ثورة ادما لا بارتي ني بودا اتخيضها كل بارتي ني وفلا. لاقيني التيسوني ديما انسيك لا بارتي ني داخل وكل لا بارتي ني داخل هذ مقابلنت باش كي ما تخاضوك تقندوث ومدي تفغالي يون يديس يفرد نداخل يون يديس نفي الا قد تسكد لا بارتي نداخل توجور تتقابل لا بارتي نداخل.
ما تخدم لا طونسيون ديالنا باش كي ونزيد تفري ونيديس يقلبها فاير موش دي غتفسر وليمت امشي تخدمها ان شاء الله غادي غتفهموا. وهنايا ما على باليش كيفاش نفهموا بالعربيه الصراحه، تتلف لي الهضره. شوفوا الصوره وان شاء الله تفهموا. وكاش نهار ندير لكم الجبه بلي كولور بلي فلور باش تفهموا اكثر المونتاج تاع لومبيسمون. وهنايا كي ندير كي نمونتي لومبيسمون مع لو با لازم ندير دي بتي بلي، ندير لي بتي بلي سي با ديفرونس، ندير لي بلي من بعد نحي لها كل الزياده، كل هذيك الزايده ونعاود نخيطها. وهنايا اللي عندها لا سيرجيتوس سولفيلي واللي ما عندهاش راح دير لوغلي صغير. انا استخدمت لا سيرجيتوس و داكيني ميسو لي راكي نفضاني يوكد لو باني خمس لي بلي مشطوحن، مي تخمم لي بلي مشطوحن داين تفوكس ما تخدم لي اينتني لو يمكنني لو مونشيوني يمكنني نستخدم غير بيسك ديكولتي اتنخدم سلوغلي وين نسعى لا سيرجيتو زيتي سوفيلي وين نسعى سيخم ان بتي اورلي. وهنايا بديت نمونتيف لي غالون. نورمالمون لي غالون ساهلين باسكو ما درتش لي مونتيف، درت غير لي غالون سامبل و هكذايا. شوفوا كيفاش راني نمونتي فيهم داكيني تنفدير لي غالونينو اتنستالايا وخدم غير مونتيف باش كي تتفهموا الكل هو اللي متكانو كون كي تخدمه لكن باسكو ماشي لي غالون غوارون دو المونتاج تضفصل تقندور ودو المونتاج ينس وينيك تعرون ان شاء الله سيت ساون تخدم لي فيديو في لوروب كابيليتو مكي تنتخيضي مكي كنت تنتفصي ان شاء الله من كل فيديو اتفهم تكثر وان شاء الله ميم لا فيديو كي تفهمت نورمالمون وكوبي غير الطاس ديكس باش كي اتفهمت سمعوا لا فيديو مي باش كي اتخمم شويه لا رابيديتي واش تيلي مقرفيك تاع بوينت تاعي مي وكوبي غير الطاس الحوايج ديكس باش كي اتفهم. وهنايا ان شاء الله ندير لكم بزاف لي روب كابيل باش تفهموا اكثر وان شاء الله فهمتوا في هاد لا فيديو باسكو ما كوبيتش بزاف. درت لا رابيديتي بصح ما كوبيتش بزاف باش تفهموا اكثر. وهنايا كي خلصت لي غالون تاعي راح نخيط لي كوتي وندير لوغلي لتحت من بعد نمونتي لي غالون كيما مونتيتهم في لومبياسمون. وكي خلصتها كامل شوفوا راني نحي في الخيوط لازم تنقيها مليح مليح من بعد كي تخلصي في الخيوط هذه طروباسيها داكيني مي تفكروا الكل استكسر الخياط ني لا قسم تكسر ديال الكل والخياط نكون زايده ومن بعد اتصاروا باسير خماس اون بتيت سينتور. لا سينتور سهله نورمالمون ما صورتهاش باسكو ما حباش نطول لا فيديو. وشوفوا في الاخر كيفاش خرجت توب دو توب رائعه والله عجبتني بزاف بزاف. ودرت لا روب هذه بلو باسكو في العيد درت لبناتي لا روب بلو هكذايا بصح درتهم لي غالون لا روب تاع جيده كما يقولوا الجبه تاع جيده. وانايا الصراحه عييت من لا روب هذه عندي بزاف من الموديل هذا وبدلت الموديل بصح. وشوفوا كيفاش راهم لي روب تاع بناتي ولا روب نتاعي ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله فهمتوا. هكذايا شوفوا كيفاش جات عليا باسكو قصت سيتها ووريتها لكم كيفاش جات عليا. هذا لا فيديو يا غيني فوكا لا روب النيلايون تيقون ديالها غيني قسي خماس تتدي عيدني ضغا خما يوتيوب بلو بصح كنت خديم راه 60 يخطر صعيغه طاس كثيداك وولي متمكي دفا تفاض ملاح عايش كيت عجبني مليح مليح داكيني ختيني بدا لا فان لا فيديو. ان شاء الله لا فيديو تعجبن لا فيديو ان شاء الله. وهنا لحقت لا فان تاع لا فيديو الى فيديو اخر ان شاء الله.